أنا أخي جزء من عائلتي بأوروبا وجزء من عائلتي بتركيا وأنا بلبنان وجزء من عائلتي بسوريا. أنا ما بقدر أشوف أخي، ما بقدر أشوف أمي هلا، ولا حضرت أي حفلة لإلي، ولا قادرة تكون معي اليوم هون. أنا عم ببدأ مشواري لحالي، حرفيا لحالي، بس لأنه باسبورهم سوري ولأنه هن سوريين. اليوم أمي ما لها معنا للأسف يعني. فأمي ليه هتأسف على الغيبة، ما غبتيش لحظة وقريبة، ما حدش عنده كده طيبة وحنية. اليوم لأول مرة أمي وبابا بيكونوا حاضرين أول حفلة لإلي. بكل الحفلات اللي مرت بكفة وهي الحفلة بكفة، لأنه اليوم أمي وأبي قاعدين بيناتنا.